فاتت عوام وعدات ما عندي ولي، لساني راس مالي ما قديت صوالي، حتى لأمي ما تكوات وبكات ليالي، غير هي اللي في بالي. واليوم عليا مشات اليوم التالي انا هيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للور، اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب دخلاني مغرور. هيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للور، اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب والعجلة تدور. نخليك à zéro moral ما نواش معاك الحلال، صوتك كداب مادموزيل غير لميمة اللي fidèle، تلاجيتشي عايشة la vida barbare وعندي عقيدة، حيا كي طاطا نقيدة. واو واو yeah. قلبي مضرار مهموم البر والنار ونجوم خليها تروح تعوم، طفلة زينك ما يدوم شباح كي خلاص يا الزينة، ماشي انتي اللي ديري فينا، عندنا ربي داري بينا، عايشين بداوي وندينا. راني مجروح خلوني نروح يا ملك جونيما لعبك مفضوح، اليوم انساي خيالي راكب اللوح، يما نفديك بمالي نفديك بالروح. هيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للور، اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب دخلاني مغرور. هيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للور، اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب. فيك السنة اليوم. درتيها انت يما؟ لا هي اللي درتها، انا درتها. كنت عليا فيها كاع ما نسيتيني كاع، سمعتي فيا. راني نعلم فيها. عندها الحق ان شاء الله. هكذا كي تروح لدارها ان شاء الله نتهناو منها. لا لا لا. واش من لبسه هادي وراك رايح؟ نخدم باين on est en retard اليوم. يا خوك تمسخر بيا، انا راح نشوفوا السيد كدا منا من الهي وانت مازال لابس اللبسه هادي وتدور. خافيش ما غادي ما تستني. السلام اخوك. ايه ça va؟ ça va. الله يحمد اليوم غير بديتها لي بزواج ما عباش راح نكمل la journée كاع. هذاك الطفل اناني شادها عامين ويدير لي في la pression، بدات la pression. واحد ماهوش لاحق، واحد حاصل في روحو. احمد ديما مش بحمد دارهم حبوا يجوا يخطبوني. اقرا وكمل قرايتك تخلص عليك هكذا معليش ربي ورحمته. على جال يما وعلى جال ندير كلش يا ربي يفرج عليا. راني ندير اللي عليا. معليش بصح بالك بلي ça fait 2 ans انا كيف كيف وكرهت، حبيت هذا كان يحبها هكذا تكون دارنا ونزوجو وباش هكاك نزيدو تاني وليدنا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ليلى خو. ها؟ ليلى. شبيها ليلى؟ حابين يجيو يشوفوها. ومن بعد خو وقتها خو. لا لا احمد راني في وقتها ولا ماشي في وقتها؟ على بالك حالتي خو. واش تخطفتي؟ هذاك ماشي تاعتي هذاك. هبلتي انتيا؟ ça va pas ماشي هو. كملي كملي قباله. لا غالب حمد la pression هذاك اللي البارح بكنا بلا électricité. دادي هضر معايا هذيك الخطرة ما بالوش même pas بلي انا ما على بالوش même pas، قال لي جاو يخطبوها ما بالوش شكون. Ça va Boutaham? C'était bien, hein? C'est bon. Merci. Merci خويا، merci. C'était bon. Hein? Tu as aimé? Bah, c'était superbe. واش خو؟ واش بيه؟ اخطيني يا حبيبي، اخطيني. واش بيه خو؟ يهضر معاه واش بيه؟ اخطيني. صح علاش تبكي علاش؟ ما توجيني، ما علاش تبكي؟ ما توجيني زرع. يا خو واش بيه كيهضر معاك؟ ياسمين ياسمين. واش بيها ياسمين؟ حكمتها مع واحد. كيفاش؟ حكمتها مع واحد. بصح ومن بعد ما فهمتش واحد، شكون واحد هذا؟ يا انا نقول لك حكمتها مع واحد، ما تفهمش ما تفهمش. يا خو يا خو بالعقل. ما تفهمش، ايوا تصور ما عندي صرف والو، زيد الطفلة اللي حبيتها كي تشوف يا ربي. يا خو بصح على توسوس هذا بالك ما باليش انا فهمتها. خلاص خلاص خلاص. C'est bon يا خو انا نهضر معاك يا خو واش بيه؟ ما عندي ظرف والو، وين رحت تاكلني؟ واش دخل الظرف هذه يا خو؟ خلاص c'est bon واش بيه؟ لقيت مع واحد ربي يسهل عليها c'est bon خلاص. واش بيك يا خو؟ عندك روحك على جنة يهضر معاك، واش بيك يا خو؟ واش بيك؟ ما صارت لي والو، خدمة ما كانش. نوض يا خو نوض، واش ما واش دخل الزهر في هذه يهضر معاك؟ خدمة ما كانش، حالة اني عايشة، وين راح تزيد لي؟ وين طمعين عمو تخدعني؟ C'est bon، ما نزيدش نقعد، نروح من هاد البلاد، نهار ما نزيدو، نهار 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 ما نزيدو. روح روح يا ربي، انا يا ربي واش درت؟ نوض على 6 تاع الصباح، ما عشت حياة كما الناس، ما خدمت كما الناس، قريت في باطل، عشت يتيم، يما ما تشوفش، اختي بلا زواج، زيد لي نحبها تخدعني. كلمي روحك خلاص يا خو، كلمي روحك خلاص خلاص c'est bon يا خو. ما نزيدش نقعد احمد، ما نزيدش نقعد في هاد البلاد، ما بقى لي والو خلاص. نروح احمد نروح. واش هاد الهضرة اخو؟ لقى لي حل نروح احمد، نروح خويا، ما نزيدش نقعد. واش هاد الهضرة اخو؟ زعما انت العاقل فينا وانت رزين كذا من الهضرة هادي تاع نروح من هاد البلاد، شو بيك خو؟ راني نهضر معاك يا خو، دير ربي في قلبك c'est bon. C'est bon خو، c'est bon خو، يرحم بالك، c'est bon، ما ديرش هكا، ما ديرش هكا. نروح احمد نروح نروح. طلقاني على الراس. صاحبي c'est bon، calmer روحك، من بعد نحكي في ال sujet هذا، c'est tout. calmer روحك، calmer روحك، calmer روحك، calmer روحك، calmer روحك. على بالي بلي la pression عليك، على بالي عندك بزاف فايس في راسك، على بالي بلي الدنيا هذه ظلماتك بزاف، mais يا خو ما باليش واحد يدير. دخلت بكري اليوم هكا تعشى وتريح ترقد. عجبك الروز؟ بنين هايل. صحتك وليدي. طيبتي انتي؟ لا لا ليلى. وحطت لك سلطة. دارت لي. بنينه هايل. كول بصحتك وليدي. بنينه بنينه. ولا حبيت تزيد ليلى زيدي لخوك. بنينه يما. بصحتك وليدي بصحتك. هايلة يما هايلة. الحمد لله. شبعت. دخت كليت حتى دخت. كليت بالزربه تاني. ايه. ماكلتك موت على الماكلة تاع الدار، راح نتوحشها. وعلاه توحشها؟ وقيلا دعوك لحقوا يما وربي يفرج. يا ربي غير الخير. واحد صاحبي نعرفه قال لي خدمة في وهران. بصح وهران بعيدة وليدي. معليش يا يما الخلاص مليح، وزيد سمانه ني تم وسمانه ني هنا. Obligé يما obligé. بصح راني نعيط لك في التليفون. على بالي ما نقدرش كي تكون بعيد عليا وليدي، على بالك بلي ما نقدرش. انا في النهار كي يطول ما نحملش. ما نولي يما لازم ندير لك التاويل. يا واش من التاويل؟ الحمد لله. التاويل دير روحك، خدم قابلني وبالعقل بالعقل ولدي. التاويل واش من التاويل؟ وليلة تقعد بلا زواج وحنا نقعدو ديما عايشين هكذا. ليلى تتزوج وراجلها يتهلا فيها، انت تاني لازم تتزوج. معليش يما فرج ربي من بعد سهل ان شاء الله. ان شاء الله. رضي عليا برك، راضي عليا الروح. انا مانيش حابة، بصح انت راك تشوف بلي حاجة مليحة. روح واش نقول لك وليدي. الله يخليك. بيبي قلبي. هاي نقعد شوية هنا نوجد حوايجي وغدوه قبل ما نروح راني نوضك. نوضني يا؟ ايه نوضك. خلاص انا نروح نرقد انا. ليلى ليلى. نعم خويا. هدي يماك ترقد. اسمعي ما قلتيليش على هذوك الناس اللي يجوا. خلاص خلاص. كيفاش خلاص؟ خلاص. واش نسيت؟ تفاهمت معاهم. ماهمش مقلقين؟ ماهمش مقلقين كاع. سير. ما تقلقش روحك. راني رايح ان شاء الله طريق مليحة، بالك ربي لا فرج. ان شاء الله ربي يفرج عليك خويا. يسهل. هدي يماك انت. صباح الخير وليدي. صباح الخير يما. ادعي لي يما. ربي يحفظك وليدي. ادعي لي ما تنسايش. ايه وليدي. نحبك يما. انت نحب وليدي. موت عليك. يا خا واش بك تقول لي هكذا؟ انا كونصيب ما تروحش كامل. سامح نهارها حبيبي اليوم. نتكلوا على ربي. نتكلوا على الله. بسم الله. فيها خير زعما. حرب هو فيها خير، فيها خير، فيها خير. على ربي. نتكلوا على الله حبيبي. سامح ماشي وحدنا. ماشي وحدنا. نتكلوا على الله. نتكلوا على الله، نتكلوا على الله. فيها خير ان شاء الله. فاتت عوام وعدات ما عندي ولي سامي راس مني نقلي زوالي حتى نمي ما تبوى وبكات ليالي غير هي اللي في بالي واليوم عليا مشى اليوم التالي انا عين وجات البابور قطع البحور ما تولي للنور اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب دخلني مكروه عين وجات البابور قطع البحور. فاتت عوام وعدات ما عندي ولي لساني راس مهلي ما قديت صوالي حتى لأمي ما تبوات وبكات ليالي غير هي اللي في بالي واليوم عليا مشى اليوم التالي انا عيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للنور اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب دخلاني مغرور عيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للنور اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب والعجلة تدور نخليك à zéro moral منواش معاك الحلال صوتك كداب مادموزيل غير لميمة اللي fidèle تلاجيتشي عايشة la vida بربار وعندي عقيدة حيا كي طاطا نقيدة واو واو yeah. قلبي مضرار مهموم البر والنار ونجوم خليها تروح تعوم طفلة زينك ما يدوم شباح كي خلاص يا الزينة ماشي انتي اللي ديري فينا عندنا ربي داري بينا عايشين بداوي وندير راني مجروح خلوني نروح يا ملك جونيما لعبك مفضوح اليوم انساي خيالي راكب اللوح يما نفديك بلاني نفديك بالروح.